ان شاء الله اليوم الفوز للمنتخب المغربي، وبكمل الاداء زي ما كان فيه طول البطوله. بلش بشكل ممتاز وان شاء الله بنهي بشكل ممتاز وبوصل للنهائي اليوم ان شاء الله. السلام عليكم، انا جزائري فخور باني شفت كاع les matchs تاع المغرب. Et je te dis une chose، لو كان المغرب يلعبوا بنفس القلب ونفس الحرارة وبنفس الاخر، وماشي غير نديروا الطاجين بالزيتون، نديروا الطاجين بالزيتون والدجاج والبطاطا مخضره والاخرين وكاع السردوك هذاك ويطيب وسيره مولاي. بالنسبة اليوم توقع ديالك المباراة؟ 2-0. اعتقد انه le scénario، يعني السيناريو تاع الارجنتين تاع البارح غادي يتطابق على، في الاول غادي يكون الضغط على المغرب، من بعد ينفتح شويه. انا اعتقد ينفتح المغرب، تمركي واحد، الاخرين يحلوا رواحهم باش يبداو récupérer، ثم يعطيوهم الزوج. تحية لك. كي غتكون المباراة اليوم؟ لا، ان شاء الله المغرب يوصل للنهائي والكاس ان شاء الله مغربي ان شاء الله. وديما المغرب المغربي. السلام عليكم. بالنسبة للمباراة اليوم ان شاء الله، شنو التوقع ديالكم بالنسبة للمباراه؟ ان شاء الله للمغرب، الفوز المغرب باذن الله، والمغرب قدها وعملها قبل هيك. ان شاء الله تعالى المغرب راح يفوز واحنا معاكم من فلسطين. ان شاء الله. بالنسبة للتوقع ديالكم المباراة شحال غتكون ان شاء الله؟ اثنين للمغرب، واحد. كيفاش كتشوف الاداء ديال المنتخب المغربي غيكون اليوم امام اسبانيا مع فرنسا؟ الاداء، المغرب راح يسيطر في البداية وان شاء الله هو اللي حيفوز ان شاء الله. ان شاء الله 2-0 للمغرب ان شاء الله. الاداء ديال المنتخب المغربي امام فرنسا اليوم؟ ان شاء الله يكون الاداء منيح كثير والتفوق للمغرب ان شاء الله. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو وديروا j'aime وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.